اهلا بك يا حبيبتي. ده انا حلمت حته دي الحلم انما يجنن. فنانه ليلى فهمي الحقيقه هو ده اسم فني. اهو مجرد سلام. والصدفه عموما لعبت دور كبير جدا جدا في حياتي. على رايك هي كانت ثقافه جدا. يا لهوي، يبقى زي ما قال بالظبط. ومين اللي قال؟ ابن الملوح. فهي اختارت لنفسها سكة الكوميديا. انا ايه لهفتني كم حاجة خفيفة كده في الكلام. ايه يا اختي كده ترى ايه؟ الاهل هيقلب الزمالك. ايه زعلانة؟ لو كانت المؤهلات دي عندي انا. تشاهدونه في الاوقات التالية.